معلقة طرفة ابن العبد لخولة أطلال ببرقة سهمدي تلوح كباقي الوشم في ظاهر اليد وقوفا بها صحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك أسا وتجلدي كأن حدوج المالكية غدوة خلايا سفين بالنواصف منددي عدولية أو من سفين ابن يامن يجور بها الملاح طورا ويهتدي يشق حباب الماء حيزومها بها كما قسم الترب المفايل باليد وفي الحي أحوى ينفض المرد شادن مظاهر صمتي لؤلؤ وزبرجدي خذول تراعي ربربا بخميلة تناول أطراف البرير وترتدي وتبسم عن ألما كأن منورا تخلل حر الرمل دعص له ندي سقته إيات الشمس إلا لثاته أسف ولم تكدم عليه بإثمدي ووجه كأن الشمس حلت رداءها عليه نقي اللون لم يتخدد وإني لأمضي الهم عند احتضاره بعوجاء مرقال تروح وتغتدي أمونا كألواح الأراني نصأتها على لاحب كأنه ظهر برجد جمالية وجناء تردي كأنها سفنجة تبري لأزعر أربدي تباري عتاقا ناجيات وأتبعت وظيفا وظيفا فوق مور معبد تربعت القفين في الشول ترتعن حدائق مولي الأسرة أغيد تريع إلى صوت المهيب وتتقي بذي خصل روعات أكلف ملبد كأن جناحي مضرحي تكنفا حفافيه شكا في العسيب بمسردي فطورا به خلف الزميل وتارة على حشف كالشن ذاو مجدد لها فخذان أكمل النحظ فيهما كأنهما بابا منيف ممرد وطي محال كالحني خلوفه وأجرنة لزت بدأي منضد كأن كناس ضالة يكنفانها وأطرقسي تحت صلب مؤيد لها مرفقان أفتلان كأنها تمر بسلمي دالج متشدد كقنطرة الرومي أقسم ربها لتكتنفن حتى تشاد بقرمدي صهابية العثنون موجدة القرى بعيدة وخد الرجل موارة اليد أمرت يداها فتل شزر وأجنحت لها عضداها في سقيف مسند جنوح دفاق عندل ثم أفرعت لها كتفاها في معالا مصعد كأن علوب النسع في دأياتها موارد من خلقاء في ظهر قردد
تلاقى، وأحيانا تبين كأنها بنائق غر في قميص مقدد، وأتلع نهاض إذا صعدت به كسكان بوصي بدجلة مصعد، وجمجمة مثل العلات كأنما وعى الملتقى منها إلى حرف مبرد، وخد كقرطاس الشآم، ومشفر كسبت اليمان قده لم يجرد، وعينان كالماويتين استكنتا بكهفي حجاجي صخرة قلت موردي، طحوران عوار القذى فتراهما كمكحولتي مذعورة أم فرقدي، وصادقتا سمع التوجس للسرى لهجس خفي أو لصوت منددي، مؤللتان تعرف العتق فيهما كسامعتي شاة بحومل مفردي، وأروع نباض أحد ململم كمردات صخر في صفيح مصمد، وأعلم مخروط من الأنف مارن عتيق متى ترجم به الأرض تزدد، وإن شئت لم ترقل وإن شئت أرقلت مخافة ملوي من القد محصد، وإن شئت سام واسط الكور رأسها وعامت بضبعيها نجاء الخفيدد، على مثلها أمضي إذا قال صاحبي ألا ليتني أفديك منها وأفتدي، وجاشت إليه النفس خوفا وخاله مصابا ولو أمسى على غير مرصدي، إذا القوم قالوا من فتن خلت أنني عنيت فلم أكسل ولم أتبلد، أحلت عليها بالقطيع فأجذمت وقد خب آل الأمعز المتوقد، فذالت كما ذالت وليدة مجلس تري ربها أذيال سحل ممدد، ولست بحلال التلاع مخافة ولكن متى يسترفد القوم أرفدي، فإن تبغني في حلقة القوم تلقني وإن تقتنصني في الحوانيت تصطدي، متى تأتني أصبحك كأسا روية وإن كنت عنها ذاغنا فاغن وازددي، وإن يلتقي الحي الجميع تلاقني إلى ذروة البيت الرفيع المصمد، ندى ما يبيض كالنجوم وقينة تروح علينا بين برد ومجسد، رحيب قطاب الجيب منها رقيقة بجس الندامة بضة المتجرد، إذا نحن قلنا أسمعين انبرت لنا على رسلها مطروقة لم تشدد، إذا رجعت في صوتها خلت صوتها تجاوب أضآر على ربع ردي، وما زال تشراب الخمور ولذتي وبيعي وإنفاقي طريفي ومتلدي إلى أن تحامتني العشيرة كلها وأفردت إفراد البعير المعبد، رأيت بني غبراء لا ينكرونني ولا أهلها ذاك الطراف الممدد، ألا أي هذا اللائم أحضر الوغى وأن أشهد اللذات هل أنت مخلدي، فإن كنت لا تستطيع دفع منيتي فدعني أبادرها بما ملكت يدي.
ولولا ثلاث هن من عيشة الفتى وجدك لم أحفل متى قام عودي. فمنهن سبق العادلات بشربة كميت متى ما تعلى بالماء تزبدي. وكري إذا نادى المضاف محنبا كسيد الغضا نبهته المتورد. وتقصير يوم الدجن والدجن معجب ببهكنة تحت الطراف المعمد. كأن البرين والدماليج علقت على عشر أو خروع لم يخضد. كريم يروي نفسه في حياته ستعلم إن متنا غدا أينا الصدي. أرى قبر نحام بخيل بماله كقبر غوي في البطالة مفسدي. ترى جثوتين من تراب عليهما صفائح صم من صفيح منضدي. أرى الموت يعتام الكرام ويصطفي عقيلة ما للفاحش المتشدد. أرى العيش كنزا ناقصا كل ليلة وما تنقص الأيام والدهر ينفدي. لعمرك إن الموت ما أخطأ الفتى لك الطول المرخى وثنياه باليد. فما لأراني وابن عمي مالكا متى أدنو منه ينأى عني ويبعدي. يلوم وما أدري علام يلومني كما لامني في الحي قرط بن معبدي. وأيأسني من كل خير طلبته كأنا وضعناه إلى رمس ملحدي. على غير ذنب قلته غير أنني نشدت فلم أغفل حمولة معبدي. وقربت بالقربى وجدك إنني متى يك أمر للنكيثة أشهدي. وإن أدعى للجلى أكن من حماتها وإن يأتك الأعداء بالجهد أجهدي. وإن يقذفوا بالقذع عرضك أسقهم بكأس حياض الموت قبل التهدد. بلا حدث أحدثته وكمحدث هجائي وقذفي بالشكات ومطردي. فلو كان مولاي امرأ هو غيره لفرج كربي أو لأنظرني غدي. ولكن مولاي امرؤ هو خالقي على الشكر والتسآل أو أنا مفتدي. وظلم ذوي القربى أشد مضاضة على المرء من وقع الحسام المهندي. فذرني وخلقي إنني لك شاكر ولو حل بيتي نائيا عند ضرغدي. فلو شاء ربي كنت قيس بن خالد ولو شاء ربي كنت عمرو بن مرثدي. فأصبحت ذا مال كثير وزارني بنون كرام سادة لمسودي. أنا الرجل الضرب الذي تعرفونه خشاش كرأس الحية المتوقد. فآليت لا ينفك كشحي بطانة لعظب رقيق الشفرتين مهندي. حسام إذا ما قمت منتصرا به كفى العود منه البدء ليس بمعضدي. أخي ثقة لا ينثني عن غريبة إذا قيل مهلا قال حاجزه قدي. إذا ابتدر القوم السلاح وجدتني منيعا إذا بلت بقائمه يدي. وبرك هجود قد أثارت مخافتي بواديها أمشي بعظم مجردي.
فمرت كهات ذات خيف جلالة عقيلة شيخ كالوبيل يلنددي، يقول وقد ترى الوظيف وساقها، ألست ترى أن قد أتيت بمؤيدي؟ وقال ألا ماذا ترون بشارب شديد علينا بغيه متعمدي؟ وقال ذروه إنما نفعها له، وإلا تكف قاصي البرك يزددي. فظل الإماء يمتللن حوارها ويسعى علينا بالسديف المسرهد. فإن مت فانعيني بما أنا أهله، وشقي علي الجيب يا ابنة معبدي. ولا تجعليني كامرئ ليس همه كهمي، ولا يغني غنائي ومشهدي. بطيء عن الجلى سريع إلى الخنا ذلول بأجماع الرجال ملهدي. فلو كنت وغلا في الرجال لضرني عداوة ذي الأصحاب والمتوحدي، ولكن نفى عني الرجال جراءتي عليهم وإقدامي وصدقي ومحتدي. لعمرك ما أمري علي بغمة النهار، ولا ليلي علي بسرمدي. ويوم حبست النفس عند عراكه حفاظا على عوراته والتهدد، على موطن يخشى الفتى عنده الردى، متى تعترك فيه الفرائص ترعدي. وأصفر مذبوحا نظرت حواره على النار، واستودعته كف مجمدي. ستبدي لك الأيام ما كنت جاهلا، ويأتيك بالأخبار من لم تزودي، ويأتيك بالأخبار من لم تبع له بتاتا، ولم تضرب له كف موعدي. معلقة امرئ القيس. قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي، بسقط اللواء بين الدخول فحولي. فتوضح فالمقرات لم يعفر اسمها، لما نسجتها من جنوب وشمألي. ترى بعر الآرام في عرصاتها وقعانها، كأنه حب فلفل، كأني غداة البين يوم تحملوا لدى سمرات الحي ناقف حنظلي. وقوفا بها صحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك أسا، وتجملي. وإن شفائي عبرة مهراقة، فهل عند رسم دارس من معولي؟ كدأبك من أم الحويرث قبلها، وجارتها أم الرباب بمأسلي. إذا قامتا تضوع المسك منهما، نسيم الصبا جاءت بري القرنفل. ففاضت دموع العين مني صبابة على النحر، حتى بل دمعي محملي. ألا رب يوم لك منهن صالح، ولا سيما يوم بدارة جلجلي. ويوم عقرت للعذارى مطيتي، فيا عجبا من كورها المتحمل. فظل العذارى يرتمين بلحمها وشحم كهداب الدمقس المفتل. ويوم دخلت الخدرة خدر عنيزة، فقالت لك الويلات إنك مرجلي. تقول وقد مال الغبيط بنمان، عقرت بعيري يا امرأ القيس فانزلي. فقلت لها سيري
وأرخي زمامه ولا تبعديني من جناك المهلل. فمثلك حبلى قد طرقت ومرضع فألهيتها عندي تمائم محولي إذا ما بكى من خلفها انصرفت له بشق وتحتي شقها لم يحول. ويوما على ظهر الكثيب تعذرت علي وآلت حلفة لم تحللي أفاطمة مهلا بعض هذا التدلل. وإن كنت قد أزمعت صرمي فأجملي أغرك مني أن حبك قاتلي وأنك مهما تأمر القلب يفعلي. وما ذرفت عيناك إلا لتضربي بسهميك في أعشار قلب مقتل. وبيضة خدر لا يرام خباؤها تمتعت من لهو بها غير معجلي. تجاوزت أحراسا إليها ومعشرا علي حراسا لو يسرون مقتلي. إذا ما الثريا في السماء تعرضت تعرض أثناء الوشاح المفصل. فجئت وقد نضت لنوم ثيابها لدى الستر إلا لبسة المتفضل. فقالت يمين الله ما لك حيلة وما إن أرى عنك الغواية تنجلي. خرجت بها أمشي تجر وراءنا على أثرينا ذيل مرط مرحلي. فلما أجزنا ساحة الحي وانتحى بنا بطن خبت ذي حقاف عقنقلي. حصرت بفودي رأسها فتمايلت علي هضيم الكشح ري المخلخل. إذا التفتت نحوي تضوع ريحها نسيم الصبا جاءت بري القرنفل. مهففة بيضاء غير مفاضة ترائبها مصقولة كالسجنجل. كبكر المقانات البياض بصفرة غداها نمير الماء غير المحلل. تصد وتبدي عن أسيل وتتقي بناظرة من وحش وجرة مطفل. وجيد كجيد الريم ليس بفاحش إذا هي نصته ولا بمعطل. وفرع يزين المتن أسود فاح من أثيث كقنو النخلة المتعثكل. وفرع يزين المتن أسود فاح من أثيث كقنو النخلة المتعثكل. غدائرها مستشزرات إلى العلا تظل العقاص في مثنى ومرسل. وكشح لطيف كالجديل مخصر وساق كأنبوب السقي المذلل. وتعطو برخص غير شثن كأنه أساريع ظبي أو مساويك إسحلي. تضيء الظلام بالعشاء كأنها منارة ممسى راهب متبتل. وتضحي فتيت المسك فوق فراشها نوم الضحى لم تنتطق عن تفضلي. إلى مثلها يرنو الحليم صبابة إذا مسبى كرت بين درع ومجولي. تسلت عمايات الرجال عن الصبا وليس فؤادي عن هواك بمنسلي. ألا رب خصم فيك ألوى رددته نصيح على تعذاله غير مؤتلي. وليل كموج البحر أرخى سدوله علي بأنواع الهموم ليبتلي. فقلت له لما تمطى بصلبه وأردف أعجازا وناء بكلكلي ألا أيها الليل الطويل
ألنجلي بصبح وما الإصباح منك بأمثلي. فيا لك من ليل كأن نجومه بكل مغار الفتل شدت بيذبلي، كأن الثريا علقت في مصامها بأمراس كتان إلى صم جندلي. وقد أغتدي والطير في وكناتها بمنجرد قيد الأوابد هيكلي، مكر مفر مقبل مدبر معا كجلمود صخر حطه السيل من علي. كميت يزل اللبد عن حال متنه كما زلت الصفواء بالمتنزل. مسح إذا ما السابحات على الونا أثرن غبارا بالكديد المركل. على العقب جياش كأن اهتزامه إذا جاش فيه حميه غلي مرجلي. يطير الغلام الخف عن صهواته ويلوي بأثواب العنيف المثقل. درير كخذروف الوليد أمره تقلب كفيه بخيط موصل. له أيطلا ظبي وساقا نعامة وإرخاء سرحان وتقريب تدفل. كأن على الكتفين منه إذا انتحى مدك عروس أو صلاية حنظل. وبات عليه سرجه ولجامه وبات بعيني قائما غير مرسل. فعن لنا سرب كأن نعاجه عذارى دوار في ملاء مذيل. فأدبرن كالجزء المفصل بينه بجيد معم في العشيرة مخول. فألحقنا بالهاديات ودونه جواحرها في صرة لم تزيل. فعاد عداء بين ثور ونعجة دراكا ولم ينضح بماء فيغسل. وظل طهات اللحم ما بين منضج صفيف شواء أو قدير معجل. ورحنا وراح الطرف ينفض رأسه متى ما ترق العين فيه تسفل. كأن دماء الهاديات بنحره أو صارة حناء بشيب مرجل. وأنت إذا استدبرته سد فرجه بضاف فويق الأرض ليس بأعزل. أحاري ترى برقا أريك وميضه كلمع اليدين في حبي مكلل. يضيء سناه أو مصابيح راهب أهان الصليط في الذبال المفتل. قعدت له وصحبتي بين حامر وبين إكامي بعد ما متأمل. وأضحى يسح الماء عن كل فيقة يكب على الأذقان دوح الكنهبل. وتيماء لم يترك بها جذع نخلة ولا أطما إلا مشيدا بجندل. كأن ذرى رأس المجيمر غدوة من السيل والغثاء فلكة مغزل. كأن أبانا في أفانين ودقه كبير أناس في بجاد مزمل. وألقى بصحراء الغبيط بعاعه نزول اليمان ذي العياب المخول. كأن سباعا فيه غرق غدية بأرجائه القصوى أنابيش عنصل. على قطن بالشيم أيمن صوبه وأيسره على الستار فيذبل. وألقى ببيسان مع الليل بركه فأنزل منه العصمة من كل منزل.
معلقة عمرو بن كلثوم: ألا هبي بصحنك فاصبحينا ولا تبقي خمور الأندرينا. مشعشعة كأن الحص فيها إذا ما الماء خالطها سخينا. تجور بذي اللبانة عن هواه إذا ما ذاقها حتى يلينا. ترى اللحز الشحيح إذا أمرت عليه لماله فيها مهينا. صبنت الكأس عنا أم عمرو وكان الكأس مجراها اليمينا. وما شر الثلاثة أم عمرو بصاحبك الذي لا تصبحينا. وكأس قد شربت ببعل بك وأخرى في دمشق وقاصرينا. وإنا سوف تدركنا المنايا مقدرة لنا ومقدرين. قفي قبل التفرق يا ضعينا، نخبرك اليقين وتخبرينا. قفي نسألك: هل أحدثت صرما لوشك البين أم خنت الأمينا؟ بيوم كريهة ضربا وطعنا أقر به مواليك العيون. وإن غدا وإن اليوم رهن، وبعد غد بما لا تعلمين. تريك إذا دخلت على خلاء وقد أمنت عيون الكاشحين. ذراعي عيطل أدماء بكر هجان اللون لم تقرأ جنينا. وثديا مثل حق العاج رخصا حصانا من أكف اللامسينا. ومتني لدنة سمقت وطالت روادفها تنوء بما ولينا. ومأكمة يضيق الباب عنها وكشحا قد جننت به جنونا. وساريتي بلنط أو رخام يرن خشاش حليهما رنينا. فما وجدت كوجدي أم سقد أضلته فرجعت الحنينا. ولا شمطاء لم يترك شقاها لها من تسعة إلا جنينا. تذكرت الصبا واشتقت لما رأيت حمولها أصلا حدينا. فأعرضت اليمامة واشمخرت كأسياف بأيدي مصلتينا. أبا هند فلا تعجل علينا وانظرنا نخبرك اليقينا. بأننا نورد الرايات بيضا نصدرهن حمرا قد روينا. وأيام لنا غر طوال عصينا الملك فيها أن ندينا. وسيد معشر قد توجوه بتاج الملك يحمي المحجرين. تركنا الخيل عاكفة عليه مقلدة أعنتها صفونا. وأنزلنا البيوت بذي طلوع إلى الشامات تنفي الموعدين. وقد هرت كلاب الحي منا وشذبنا قتادة من يلينا. متى ننقل إلى قوم رحانا يكون في اللقاء لها طحينا. يكون ثفالها شرقي نجد ولهوتها قضاعة أجمعين. نزلتم منزل الأضياف منا فأعجلنا القرى أن تشتمونا. قا
قريناكم فعجلنا قراكم قبيل الصبح مرداتا طحونا نعم أناسنا ونعف عنهم ونحمل عنهم ما حملونا نطاعن ما تراخى الناس عنا ونضرب بالسيوف إذا غشينا بسمر من قنا الخطي لدنا ذوابل أو ببيض يختلينا كأن جماجم الأبطال فيها وسوق بالأماعز يرتمينا نشق بها رؤوس القوم شقا ونخليها الرقاب فتختلينا وإن الضغن بعد الضغن يبدو عليك ويخرج الداء الدفينا ورثنا المجد قد علمت معد نطاعن دونه حتى يبينا ونحن إذا عماد الحي خرت عن الأحفاظ نمنع من يلينا نجذ رؤوسهم في غير بر فما يدرون ماذا يتقونا كأن سيوفنا فينا وفيهم مخاريق بأيدي لاهبينا كأن ثيابنا منا ومنهم خضبن بأرجوان أو طلينا إذا ما عي بالإسناف حي من الهول المشبه أن يكون نصبنا مثل رهوة ذات حد محافظة وكنا السابقين بشبان يرون القتل مجدا وشيب في الحروب مجربين حدي الناس كلهم جميعا مقارعة بنيهم عن بنينا فأما يوم خشيتنا عليهم فتصبح خيلنا عصبا ثبينا وأما يوم لا نخشى عليهم فنمعن غارة متلببين برأس من بني جشم بن بكر ندق به السهولة والحزون ألا لا يعلم الأقوام أنا تضعضعنا وأنا قد ونينا ألا لا يجهل أحد علينا فنجهل فوق جهل الجاهلين بأي مشيئة عمرو بن هند نكون لقيلكم فيها قطينا بأي مشيئة عمرو بن هند تطيع بنا الوشاة وتزدرينا تهددنا وأوعدنا رويدا متى كنا لأمك مقتوينا فإن قناتنا يا عمرو أعيت على الأعداء قبلك أن تلينا إذا عض الثقاف بها اشمأزت وولتهم عشوزنة زبونا عشوزنة إذا انقلبت أرنت تشج قفا المثقف والجبينا فهل حدثت في جشم ابن بكر بنقص في خطوب الأولين ورثنا مجد علقمة بن سيف أباح لنا حصون المجد دينا ورثت مهلهلا والخير منه زهيرا نعم ذخر الذاخرين وعتابا وكلثوما جميعا بهم نلنا تراث الأكرمين وذا البرة الذي حدثت عنه به نحمى ونحمي المحجرين ومنا قبله الساعي كليب فأي المجد إلا قد ولينا متى نعقد قرينتنا بحبل تجز الحبل أو تقص القرينة ونوجد نحن أمنعهم ذمارا وأوفاهم إذا عقدوا يمينا ونحن غداة أوقد في خزازة
رفدنا فوق رفد الرافدين، ونحن الحابسون بذي أراطا تسف الجلة الخور الدرينا، ونحن الحاكمون إذا أطعنا، ونحن العازمون إذا عصينا، ونحن التاركون لما سخطنا، ونحن الآخذون لما رضينا، وكنا الأيمنين إذا التقينا، وكنا الأيسرين بنو أبينا. فصلوا صولة في من يليهم، وصلنا صولة في من يلينا، فآبوا بالنهاب وبالسبايا، وأبنى بالملوك مصفدينا. إليكم يا بني بكر إليكم، ألما تعرفوا منا اليقين، ألما تعرفوا منا ومنكم كتائب يطعن ويرتمينا. علينا البيض واليلب اليماني، وأسياف يقمن وينحنينا. علينا كل سابغة دلاص، ترى فوق النطاق لها غضونا. إذا وضعت على الأبطال يوما، رأيت لها جلود القوم جونا، كأن غضونهن متون غدر تصفقها الرياح إذا جرينا. وتحملنا غداة الروع جرد، عرفن لنا نقائذ وافتلينا، وردن دوارعا وخرجن شعثا كأمثال الرصائع قد بلينا. ورثناهن عن آباء صدق، ونورثها إذا متنا بنينا. على آثارنا بيض حسان، نحاذر أن تقسم أو تهونا. أخذنا على بعولتهن عهدا، إذا لاقوا كتائب معلمينا ليستلبن أفراسا وبيضا، وأسرى في الحديد مقرنين. ترانا بارزين وكل حي قد اتخذوا مخافتنا قرينا. إذا ما رحنا يمشين الهوينا كما اضطربت متون الشاربين. يقتن ديادنا ويقولن لستم بعولتنا إذا لم تمنعونا. ضعائن من بني جشم بن بكر خلطن بميسم حسبا ودينا. وما منع الضعائن مثل ضرب، ترى منه السواعد كالقلينا، كأنا والسيوف مسللات ولدنا الناس طرا أجمعينا. يدهدون الرؤوس كما تدهدي حزاورة بأبطحها الكرينا. وقد علم القبائل من معد إذا قبب بأبطحها بنينا، بأن المطعمون إذا قدرنا، وأن المهلكون إذا ابتلينا، وأن المانعون لما أردنا، وأن النازلون بحيث شينا، وأن التاركون إذا سخطنا، وأن الآخذون إذا رضينا، وأن العاصمون إذا أطعنا، وأن العازمون إذا عصينا. ونشرب إن وردنا الماء صفوا، ويشرب غيرنا كدرا وطينا. ألا أبلغ بني الطماح عنا ودعميا فكيف وجدتمونا. إذا ما الملك سام الناس خسفا، أبينا أن نقر الذل فينا. ملأنا البر حتى ضاق عنا، ونحن البحر نملأه سفينا. إذا بلغ الفطام لنا وليد تخر له الجبابر ساجدينا. عقارا عتقت من عهد نوح ببطن الدن
تبتذل السنين، كأن الشهب في الآذان منها إذا قرعوا بحافتها الجبين، إذا صمدت حمياها أريبا من الفتيان خلت به جنونا، فما برحت مجال الشرب حتى تغالوها وقالوا قد روينا. أفي ليلى يعاتبني أبوها وإخوتها وهم لي ظالمون، ونحرا مثل ضوء البدر وافى بإتمام أناسا مدجنين. بأي مشيئة عمرو بن هند ترى أنا نكون الأرذلين؟ بأي مشيئة عمرو بن هند تقدمنا ونحن السابقون؟ بنا اهتدت القبائل من معد بنارينا وكنا الموقدين، وكان القلب من عك وكانوا كمينا حين أن جعلوا كمينا، وأسلمنا الرياسة في نزار وكانت منهم في الأحوصين. نقود الخيل دامية كلاها إلى الأعداء لاحقة بطونا، وأن المانعون لما يلينا إذا ما البيض فارقت الجفونا، وأن الطالبون إذا انتقمنا، وأن الضاربون إذا ابتلينا، وأن النازلون بكل ثغر يخاف النازلون به المنونا. إذا لم نحمهن فلا بقينا لشيء بعدهن ولا حيينا، لنا الدنيا ومن أضحى عليها ونبطش حين نبطش قادرين. نسمى ظالمين وما ظلمنا ولكننا سنبدأ ظالمين، سقيناهم بكأس الموت صرفا ولاقوا في الوقائع أقورينا، ونعدو حين لا يعدى علينا ونضرب بالمواسي من يلينا. تنادى المصعبان وآل بكر ونادوا يا لكندة أجمعينا، فإن نغلب غلابون قدما وإن نغلب فغير مغلبين. معلقة زهير بن أبي سلمى. أمن أمي أوفى دمنة لم تكلم، فحومانت الدراج فالمتثلم، ودار لها بالرقمتين كأنها مراجع وشم في نواشر معصم، بها العين والأرآم يمشين خلفة وأطلاؤها ينهضن من كل مجثم. وقفت بها من بعد 20 حجة فلأيا عرفت الدار بعد توهم. أثى في سفعا في معرس مرجل ونؤيا كجذم الحوض لم يتثلم، فلما عرفت الدار قلت لربعها ألاع صباحا أيها الربع واسلمي. تبصر خليلي هل ترى من ضعائن تحملن بالعلياء من فوق جرثم، علون بأنماط عتاق وكلة وراد حواشيها مشاكهة الدم، وفيهن ملهى للصديق ومنظر أنيق لعين الناظر المتوسم. بكرن بكورا واستحرن بسحرة فهن ووادي الرس كاليد للفم، جعلن القنان عن يمين وحزنه ومن بالقنان من محل ومحرم، ظهرن من السوبان ثم جزعنه على كل قيني قشيب ومفأم، كأن فتاة العهن في كل منزل نزلن به حب الفنا لم يحطم. فلما وردنا الماء زرقا جمامه
وضعنا عصي الحاضر المتخيم. سعى ساعيا غيظ ابن مرة بعدما تبزل ما بين العشيرة بالدم، فأقسمت بالبيت الذي طاف حوله رجال بنوه من قريش وجرهم، يمينا لنعم السيدان وجدتما على كل حال من سحيل ومبرم. تداركتما عبسا وذبيان بعدما تفانوا ودقوا بينهم عطر منشم. وقد قلتما إن ندرك السلم واسعا بمال ومعروف من الأمر نسلم، فأصبحتما منها على خير موطن بعيدين فيها من عقوق ومأثم. عظيمين في عليا معد وغيرها، ومن يستبح كنزا من المجد يعظم. فأصبح يجري في هموم انتلادكم مغانم شتى من إفال المزنم. تعفى الكلوم بالمئين فأصبحت ينجمها من ليس فيها بمجرم. ينجمها قوم لقوم غرامة، ولم يهريقوا بينهم ملء محجم. فمن مبلغ الأحلاف عني رسالة؟ وذبيانا هل أقسمتم كل مقسم؟ فلا تكتمن الله ما في نفوسكم ليخفى، ومهما يكتم الله يعلم يؤخر، فيوضع في كتاب فيدخر ليوم الحساب أو يعجل فينقم. وما الحرب إلا ما علمتم وذقتم، وما هو عنها بالحديث المرجم. متى تبعثوها؟ تبعثوها ذميمة، وتضر إذا ضريتموها فتضرم. فتعرككم عرك الرحى بثفالها، وتلقح كشافا ثم تحمل فتتئم. فتنتج لكم غلمان أشأم كلهم كأحمر عاد، ثم ترضع فتفطم. فتغلل لكم ما لا تغل لأهلها قرى بالعراق من قفيز ودرهم. لعمري لنعم الحي جر عليهم بما لا يواتيهم حصين بن ضمضم. وكان طوى كشحا على مستكنة، فلا هو أبداها ولم يتجمجم. وقال سأقضي حاجتي ثم أتقي عدوي بألف من ورائي ملجم. فشد ولم تفزع بيوت كثيرة لدى حيث ألقت رحلها أم قشعم. لدى أسد شاك السلاح مقذف، له لبد أظفاره لم تقلم. جريء متى يظلم يعاقب بظلمه سريعا، وإلا يبدى بالظلم يظلم. رعوا ما رعوا من ظمئهم ثم أوردوا غمارا تسيل بالرماح وبالدم. فقضوا منايا بينهم ثم أصدروا إلى كلأ مستوبل متوخم. لعمرك ما جرت عليهم رماحهم دم ابن نهيك أو قتيل المسلم. ولا شاركوا في القوم في دم نوفل ولا وهب منهم ولا ابن المحزم. فكلا أراهم أصبحوا يعقلونهم علالة ألف بعد ألف مصتم. تساق إلى قوم لقوم غرامة صحيحات مال طالعات بمخرم. لحي حلال يعصم الناس أمرهم إذا طلعت إحدى الليالي بمعظم. كرام فلا ذو الوتر يدرك وتره لديهم، وللجاني عليهم بمسلم.
سئمت تكاليف الحياة ومن يعش 80 حولا لا أبا لك يسأمي. رأيت المنايا خبط عشواء من تصب تومته، ومن تخطي يعمر فيهرمي. وأعلم علم اليوم والأمس قبله، ولكنني عن علم ما في غد عمي. ومن لم يصانع في أمور كثيرة يضرس بأنياب ويوطأ بمنسم. ومن يكو ذا فضل فيبخل بفضله على قومه يستغنى عنه ويذمم. ومن يجعل المعروف من دون عرضه يفره، ومن لا يتقي الشتم يشتم. ومن لا يذد عن حوضه بسلاحه يهدم، ومن لا يظلم الناس يظلم. ومن هاب أسباب المنايا ينلنه، وإن يرقى أسباب السماء بسلم. ومن يعصي أطراف الزجاج فإنه يطيع العوالي ركبت كل لهذم. ومن يوفي لا يذمم، ومن يفضي قلبه إلى مطمئن البر لا يتجمجم. ومن يغترب يحسب عدوا صديقه، ومن لا يكرم نفسه لا يكرم. ومهما تكن عند امرئ من خليقة وإن خالها تخفى على الناس تعلم. ومن لا يزل يستحمل الناس نفسه، ولا يغنيها يوما من الدهر يسأم. وكائن ترى من صامت لك معجب زيادته أو نقصه في التكلم. لسان الفتى نصف ونصف فؤاده، فلم يبقى إلا صورة اللحم والدم. معلقة لبيد بن ربيعة العامري. عفت الدياب محلها فمقامها بمنن، تأبد غولها فرجابها، فمدافع الريان عري رسمها خلقا كما ضمن الوحي سلامها. دمن تجرم بعد عهد أنيسها حجج، خلون حلالها وحرامها رزقت مرابيع النجوم. وصابها ودق الرواعد جودها فرهامها من كل سارية وغاد مدجن وعشية متجاوب إرزاب. فعلى فروع الأيهقان وأطفلت بالجهلتين ظباؤها ونعامها، والعين ساكنة على أطلائها عوذا تأجل بالفضاء بهامها. وجل السيول عن الطلول كأنها زبر تجد متونها أقلام. أو رجع واشمة أسف نؤورها كففا، تعرض فوقهن وشامها. فوقفت أسألها وكيف سؤالنا صما خوالدا، ما يبين كلامها. عريت وكان بها الجميع فأبكروا منها، وغودر نؤيها وثمامها. شاقت كظعن الحي حين تحملوا، فتكنسوا قطنا تصر خيامها من كل محفوف يظل عصيه زوج عليه كلة وقرامها. زجلا كأن نعاج توضح فوقها،
وضباء وجرتا عطفا أرابها حفزت وزايا لها السراب كأنها أجزاع بيشة أثلها ورضابها بل ما تذكر من نوار وقد نأت وتقطعت أسبابها ورمامها مرية حلت بفيد وجاورت أهل الحجاز فأين منك مرامها بمشارق الجبلين أو بمحجر فتضمنتها فردة فرخامها فصوائق إن أيمنت فمظنة فيها وحاف القهر أو طلخامها فاقطع لبانة من تعرض وصله ولشر واصل خلة صرامها واحب المجامل بالجزيل وصرمه باق إذا ضلعت وزاغ قوامها بطليح أسفار تركنا بقية منها فأحنق صلبها وسنامها وإذا تغالى لحمها وتحسرت وتقطعت بعد الكلال خدامها فلها هباب في الزمام كأنها صهباء خف مع الجنوب جهامها أو ملمع وسقت لأحقب لاحه طرد الفحول وضربها وكدامها يعلو بها حدب الإكام مسحج قد رابه عصيانها ووحامها بأحزة الثلبوت يربأ فوقها قفر المراقب خوفها أرامها حتى إذا سلخا جمادى ستة جزءا فطال صيامه وصيامها رجعا بأمرهما إلى ذي مرة حصد ونجح صريمة إبرامها ورمى دوابرها السفا وتهيجت ريح المصايف سومها وسهامها فتنازعا صبطا يطير ظلاله كدخان مشعلة يشب ضرامها مشمولة غلثت بنابت عرفج كدخان نار ساطع أسنامها فمضى وقدمها وكانت عادة منه إذا هي عردت إقدامها فتوسطا عرض السري وصدعا مسجورة متجاورا قلامها محفوفة وسط اليراعي يظلها منه مصرع غابة وقيامها أفتلك أم وحشية مسبوعة خذلت وهادية الصوار قوامها خنساء ضيعت الفرير فلم يرم عرض الشقائق طوفها وبغامها لمعفر قهد تنازع شلوه غبس كواسب لا يمن طعامها صادفن منها غرة فأصبنها إن المنايا لا تطيش سهامها باتت وأسبل واكف من ديمة يروي الخمائل دائما تسجامها يعلو طريقة متنها متواتر في ليلة كفر النجوم غمامها تجتاف أصلا قالصا متنبذا بعجوب أنقاء يميل هيامها وتضيء في وجه الظلام منيرة كجمانة البحري سل نظامها حتى إذا انحسر الظلام وأسفرت بكرت تزل عن الثرى أزلامها علهت تردد في نهاء صعائد سبعا تؤاما كاملا أيامها حتى إذا يئست
وأسحق حالق لم يبله إرضاعها وفطامها، وتوجست رز الأنيس فراعها عن ظهر غيب، والأنيس سقامها، فغدت كلا الفرجين تحسب أنه مولى المخافة خلفها وأمامها، حتى إذا يئس الرماة وأرسلوا غضفا دواجن قافلا أعصامها، فلحقن واعتكرت لها مدرية كالسمهرية حدها وتمامها لتذودهن، وأيقنت إن لم تذد أن قد أحم مع الحتوف حمامها، فتقصدت منها كسابي فضرجت بدم وغدر في المكر سخامها. فبتلك إذ رقص اللوامع بالضحى واجتاب أردية السراب إكامها، أقضي اللبانة لا أفرط ريبة أو أن يلوم بحاجة لوامها. أولم تكن تدري نوار بأنني وصال عقد حبائل جذامها، تراك أمكنة إذا لم أرضها أو يعتلق بعض النفوس حمامها. بل أنت لا تدرين كم من ليلة طلق لذيذ لهوها وندامها، قد بت سامرها وغاية تاجر وافيت إذ رفعت وعز مدامها. أغلي السباء بكل أدكان عاتق أو جونة قدحت وفض ختامها، وصبوح صافية وجذب كرينة بموتر تأتانه إبهامها. بادرت حاجتها الدجاج بسحرة لأعل منها حين هب نيامها، وغدات ريح قد وزعت وقرة إذ أصبحت بيد الشمال زمامها، ولقد حميت الحية تحمل شكتي فرط وشاحي إذ غدوت لجامها، فعلوت مرتقبا على ذي هبوة حرج إلى أعلامهن قتامها، حتى إذا ألقت يدا في كافر وأجن عورات الثغور ظلامها، أسهلت وانتصبت كجذع منيفة جرداء يحصر دونها جرامها، رفعتها طرد النعام وشله حتى إذا سخنت وخف عظامها، قلقت رحالتها وأسبل نحرها وابتل من زبد الحميم حزامها، ترقى وتطعن في العنان وتنتحي ورد الحمامة إذ أجد حمامها، وكثيرة غرباؤها مجهولة ترجى نوافلها ويخشى ذامها، غلب تشذر بالذحول كأنها جن البدي رواسيا أقدامها، أنكرت باطلها وبؤت بحقها عندي ولم يفخر علي كرامها، وجزور أيسار دعوت لحتفها بمغالق متشابه أجسامها، أدعو بهن لعاقر أو مطفل بذلت لجيران الجميع لحامها، فالضيف والجار الجنيب كأنما هبطا تبالت مخصبا أعظامها، تأوي إلى الأطناب كل رذية مثل البلية قالص أهدامها، ويكللون
إذا الرياح تناوحت خلجا تمد شوارعا أيتامها، إن إذا التقت المجامع لم يزل منا لزاز عظيمة جشامها، ومقسم يعطي العشيرة حقها، ومغذمر لحقوقها هضامها، فضلا وذو كرم يعين على الندى، سمح كسوب رغائب غنامها. من معشر سنت لهم آباؤهم، ولكل قوم سنة وإمامها، لا يطبعون ولا يبور فعالهم، إذ لا يميل مع الهوى أحلامها. فاقنع بما قسم المليك، فإنما قسم الخلائق بيننا علامها. وإذا الأمانة قسمت في معشر أوفى بأوفر حظنا قسامها، فبنى لنا بيتا رفيعا سمكه، فسما إليه كهلها وغلامها. وهم السعاة إذا العشيرة أفضعت، وهم فوارسها وهم حكامها، وهم ربيع للمجاور فيهم، والمرملات إذا تطاول عامها. وهم العشيرة أن يبطئ حاسد أو أن يميل مع العدو لآمها. معلقة عنترة بن شداد العبسي. هل غادر الشعراء من متردم، أم هل عرفت الدار بعد توهم؟ يا دار عبلة بالجواء تكلمي، وعمي صباحا دار عبلة واسلمي. فوقفت فيها ناقتي وكأنها فدن، لأقضي حاجة المتلوم. وتحل عبلة بالجواء وأهلنا بالحزن، فالصمان فالمتثلم. حييت من طلل تقادم عهده، أقوى وأقفر بعد أم الهيثم. حلت بأرض الزائرين فأصبحت عسرا علي طلاب كبنة مخرمي. علقتها عرضا وأقتل قومها زعما، لعمر أبيك ليس بمزعم. ولقد نزلت فلا تظني غيره مني بمنزلة المحب المكرم. كيف المزار وقد تربع أهلها بعنيزتين وأهلنا بالغيلم؟ إن كنت أزمعت الفراق فإنما زمت ركابكم بليل مظلم. ما راعني إلا حمولة أهلها وسط الديار تسف حب الخمخم. فيها 42 حلوبة سودا كخافية الغراب الأسحم. إذ تستبيك بذي غروب واضح عذب مقبله لذيذ المطعم، وكأن فارة تاجر بقسيبة سبقت عوارضها إليك من الفم. أو روضة أنفا تضمن نبتها غيث قليل الدمن ليس بمعلم. جادت عليه كل بكر حرة، فتركنا كل قرارة كالدرهم. سحا وتسكابا فكل عشية يجري عليها الماء لم يتصرم. وخل الذباب بها فليس ببارح
غردا كفعل الشارب المترنم، هزجا يحك ذراعه بذراعه، قدح المكب على الزناد الأجذم. تمسي وتصبح فوق ظهر حشية، وأبيت فوق سرات أدهم ملجم، وحشيتي سرج على عبل الشارع، نهد مراكله نبيل المحزم. هل تبلغني دارها شدنية لعنت بمحروم الشراب مصرم؟ خطارة غب السرى زيافة تطس الإكام بوخذ خف ميثم، وكأنما تطس الإكام عشية بقريب بين المنسمين مصلم. تأوي له قلص النعام كما أوت حزق يمانية لأعجم طمطم، يتبعن قلة رأسه وكأنه حدج على نعش لهن مخيم. صعل يعود بذي العشيرة بيضه كالعبد ذي الفرو الطويل الأصلم. شربت بماء الدحرضين فأصبحت زوراء تنفر عن حياض الديلم، وكأنما تنأى بجانب دفها الوحشي من هزج العشي مؤوم. هر جنيب كلما عطفت له غضبة تقاها باليدين وبالفم، بركت على جنب الرداع كأنما بركت على قصب أجش مهضم، وكأن ربا أو كحيلا معقدا حش الوقود به جوانب قمقم. ينبع من ذفرى غضوب جسرة زيافة مثل الفنيق المكدم. إن تغدي في دون القناع فإنني طب بأخذ الفارس المستلم. أثني علي بما علمت فإنني سمح مخالقتي إذا لم أظلم. وإذا ظلمت فإن ظلمي باسل مر مذاقته كطعم العلقم. ولقد شربت من المدامة بعدما ركد الهواجر بالمشوف المعلم، بزجاجة صفراء ذات أسرة قرنت بأزهر في الشمال مفدم. فإذا شربت فإنني مستهلك مالي وعرضي وافر لم يكلم. وإذا صحوت فما أقصر عن ندان، وكما علمت شمائلي وتكرمي. وحليلي غانية تركت مجدلا تمكو فريصته كشدق الأعلم. سبقت يداي له بعاجل طعنة ورشاش نافذة كلون العندم. هلا سألت الخيل يا ابنة مالك إن كنت جاهلة بما لم تعلم؟ إذ لا أزال على رحالة سابح نهد تعاوره الكمات مكلم. طورا يجرد للطعان وتارة يأوي إلى حصيد القسي عرمرم. يخبرك من شهد الوقيعة أنني أغشى الوغى وأعف عند المغمم. ومدججا كره الكمات نزاله لا ممعن هربا ولا مستسلم. جادت له كفي بعاجل طعنة بمثقف صدق الكعوب مقوم. فشككت بالرمح الأصم ثيابه ليس الكريم على القنا بمحرم. فتركته جزر السباع ينشنه يقضمن حسن بنانه والمعصم. ومشك سابغة هتكت
فروجها بالسيف عن حامي الحقيقة معلم ربذ يداه بالقداح إذا شتى هتاك غايات التجار ملوم. لما رآني قد نزلت أريده أبدى نواجذه لغير تبسمي أهدي به مد النهار كأنما خضب البنان ورأسه بالعظلم. فطعنته بالرمح ثم علوته بمهند صاف الحديدة مخلم بطلا كأن ثيابه في سرحة يحذى نعال السبت ليس بتوأم. يا شاتم قنص لمن حلت له حرمت علي وليتها لم تحرمي. فبعثت جاريتي فقلت لها اذهبي فتجسسي أخبارها لي واعلمي. قالت رأيت من الأعادي غرة والشات ممكنة لمن هو مرتمي. وكأنما التفتت بجيد جداية رشاء من الغزلان حر أرثمي. نبئت عمرا غير شاكر نعمتي والكفر مخبثة لنفس المنعم. ولقد حفظت وصات عمي بالضحى إذ تقلص الشفتان عن وضح الفم. في حومة الحرب التي لا تشتكي غمراتها الأبطال غير تغمغم. إذ يتقون بي الأسنة لم أخم عنها ولكني تضايق مقدمي. لما رأيت القوم أقبل جمعهم يتذامرون كررت غير مذمم. يدعون عنتر والرماح كأنها أشطان بئر في لبان الأدهم. ما زلت أرميهم بثغرة نحره ولبانه حتى تسربل بالدم. فازور من وقع القنا بلبانه وشكى إلي بعبرة وتحمحم. لو كان يدري ما المحاورة اشتكى ولكان لو علم الكلام مكلم. ولقد شفى نفسي وأذهب سقمها قيل الفوائس. ويك عن ترى أقدمي والخيل تقتحم الخبار عوابسا من بين شيظمة وآخر شيظمي. ذلل ركابي حيث شئت مشايعي لبي وأحفزه بأمر مبرم. ولقد خشيت بأن أموت ولم تدر للحرب دائرة على ابني ضمضمي الشاتمي عرضي ولم أشتمهما والناذرين إذا لم ألقهما دمي. إن يفعلا فلقد تركت أباهما جزر السباع وكل نسر قشعمي. معلقة الحارث بن حلزة اليشكري آذنتنا ببينها أسماء رب ثاو يمل منه الثواء. آذنتنا ببينها ثم ولت ليت شعري متى يكون اللقاء. بعد عهد لها ببرقة شماء فأدنى ديارها الخلصاء. فالمحيات فالصفاح فأعلى ذي فتاق فعاذب فالوفاء. فرياض القطى فأودية الشرب بي فالشعبتان فالأبلاء. لا أرى من عهدت فيها فأبكي اليوم دلها وما يرد البكاء.
وبعينيك أوقدت هند النار أخيرا تلوي بها العلياء، أوقدتها بين العقيق فشخصين بعود كما يلوح الضياء. فتنورت نارها من بعيد بخزازة، هيهات منك الصلاء. غير أني قد أستعين على الهم إذا خف بالثوي النجاء، بزفوف كأنها هقلة أم رئال دوية سقفاء. آنست نبأة وأفزعها القناص عصرا وقد دنا الإمساء، فترى خلفها من الرجع والوقع منينا كأنه إهباء. وطراقا من خلفهن طراق ساقطات تلوي بها الصحراء، أتلهى بها الهواجر إذ كل ابن هم بلية عمياء. وأتانا عن الأراقم أنباء وخطب نعنى به ونساء، أن إخواننا الأراقم يغلون علينا في قولهم إحفاء. يخلطون البريء منا بذي الذنب ولا ينفع الخلي الخلاء. زعموا أن كل من ضرب العير موال لنا وأن الولاء. أجمعوا أمرهم بليل فلما أصبحوا أصبحت لهم ضوضاء، من مناد ومن مجيب ومن تصهال خيل خلال ذاك رغاء. أيها الناطق المرقش عنا عند عمر وهل لذاك بقاء؟ لا تخلنا على غرائك إنا قبل ما قد وشى بنا الأعداء. فبقينا على الشناءة تنمينا حصون وعزة قعساء. قبل ما اليوم بيضت بعيون الناس فيها تغيظ وإباء، وكأن المنون تردي بنا أرعن جونا ينجاب عنه العماء. مكفهرا على الحوادث لا ترتوه للدهر مؤيد صماء. أيما خطة أردتم فأدوها إلينا تمشي بها الأملاء. إن نبشتم ما بين ملحة فالصاقب فيه الأموات والأحياء، أو نقشتم فالنقش تجشمه الناس وفيه الصلاح والإبراء، أو سكتتم عنا فكنا كمن أغمض عينا في جفنها أقداء، أو منعتم ما تسألون فمن حدثتموه له علينا العلاء. هل علمتم أيام ينتهب الناس غوارا لكل حي عواء؟ إذ رفعنا الجمال من سعف البحرين سيرا حتى نهاها الحساء، ثم ملنا على تميم فأحرمنا وفينا بنات مر إماء. لا يقيم العزيز في البلد السهل ولا ينفع الذليل النجاء. ليس ينجي موائلا من حذار رأس طود وحرة رجلاء. فملكنا بذلك الناس حتى ملك المنذر بن ماء السماء، وهو الرب والشهيد على يوم الحيارين والبلاء بلاء. ملك أضرع البرية لا يوجد فيها لما لديه كفاء. فاتركوا البغي والتعدي وإما تتعاشوا ففي التعاشي الداء،
واذكروا حلف ذي المجاز وما قدم فيه العهود والكفلاء. حذر الخون والتعدي، وهل ينقض ما في المهارق الأهواء؟ واعلموا أننا وإياكم فيما اشترطنا يوم اختلفنا سواء. أعلينا جناح كندة أن يغنم غازيهم ومنا الجزاء؟ أم علينا جرى حنيفة أو ما جمعت من محارب غبراء؟ أم جنايا بني عتيق فمن يغدر فإنا من حربهم براء؟ أم علينا جر العباد كما نيط بجوز المحمل الأعباء؟ أم علينا جر قضاعة أم ليس علينا مما جنوا أنداء؟ ليس منا المضربون ولا قيس ولا جندل ولا الحداء. أم علينا جر إياد كما قيل لطسم أخوكم الأباء؟ عننا باطلا وظلما كما تعتر عن حجرة الربيض الظباء. وثمانون من تميم بأيديهم رماح صدورهن القضاء. لم يخلوا بني رزاح ببرقاء نطاع لهم عليهم دعاء. تركوهم ملحبين فآبوا بنهاب يصم فيه الحداء. وأتوهم يسترجعون فلم ترجع لهم شامة ولا زهراء. ثم فاؤوا منهم بقاصمة الظهر ولا يبرد الغليل الماء. ثم خيل من بعد ذاك مع الغلاق لا رأفة ولا إبقاء. ما أصابوا من تغلبي فمطلول عليه إذا تولى العفاء. كتكاليف قومنا إذ غزا المنذر هل نحن لابن هند رعاء؟ إذ أحل العلاة قبة ميسونة فأدنى ديارها العوصاء. فتأوت لهم قراضبة من كل حي كأنهم ألقاء. فهداهم بالأسودين وأمر الله بلغ يشقى به الأشقياء. إذ تمنوهم غرورا فساقتهم إليكم أمنية أشراء. لم يغروكم غرورا ولكن يرفع الآل جمعهم والضحاء. أيها الشانئ المبلغ عنا عند عمرو وهل لذاك انتهاء؟ ملك مسقط وأكمل من يمشي ومن دون ما لديه الثناء. إرمي بمثله جالت الجن فآبت لخصمها الأجلاء. من لنا عنده من الخير آيات ثلاث في كلهن القضاء. آية شارق الشقيقة إذ جاءوا جميعا لكل حي لواء. حول قيس مستلئمين بكبش قرضي كأنه عبلاء. وصتيت من العواتك ما تنهاه إلا مبيضة رعلاء. فجبهناهم بضرب كما يخرج من خربة المزاد الماء. وحملناهم على حزم ثهلان شلالا ودمي الأنساء. وفعلنا بهم كما علم الله وماء للحائنين دماء. ثم حجرا أعني ابن أم قطام وله فارسية خضراء. أسد في اللقاء ورد هموس وربيع إن شنعت غبراء. فرددناهم بطعن كما تنهز عن جمة الطوي الدلاء. وفككنا غل امرئ القيس عنه بعدما طال حبسه والعناء. وأقدناه رب غسان بالمنذر كرها إذ لا تكال الدماء.
وفديناهم بتسعة أملاك ندام أسلابهم أغلاء ومع الجون جون آل بني الأوس عنود كأنها دفواء ما جزعنا تحت العجاجة إذ ولت بأقفائها وحر الصلاء وولدنا عمرو بن أم أناس من قريب لما أتانا الحباء مثلها تخرج النصيحة للقوم فلات من دونها أفلاء.